الزلف لونا الحباب. اقلا اوني دو روتور، اقلا نو غادور وانا نخدم اون فيديو اساكي في الاول يكونوي توجور ثوالام كابيلي امور اي بونور. سيت اون شان ثانا انيانا لا كابيلي الباتريموان ليستوار لي زانيمو لي كوتوم تراديسيون انيانا داخل لا كابيلي شو تعيشين لا كابيلي لو كوتيديان دو لا كابيلي. اساكي بغيو نهضر قبل نهضر انو ساعد كي لي زابوني شيخ فنون، انو ساعد كي لي جام كيني ودني غنتكي لي الشان وسان ترى كوزال وسان ترى كل قيمه والله يا الوهم غنعيبها دشكو المخلص اللي خسران نغ لي جون كي لا جينيراسيون كي نو نغ وقادي يسنن وقادي يفهم انه زهونا راه اليوتيوب جو سي با. المهم لي جام لي كومونتير لي زابون. اساكي عاود نهضر في يون بفروخ نغا وازو نعيون طير يتعيشي دي لا كابيلي كوم يتعيشي دي لو نور افريكان، يتعيشي مام دي الصحراء، يتعيشي ان بو بارتو دون لو موند. افروخا كي يعني كي ندني اما ركوبني اما غيولني ظلمن العباد حقا العباد والسكانرة الزريس. افروخا كي لانو قال مام في توالين بلي يسا لا ماليديكسيون نغا بورت مالور نغا مسلانا ذا كوازنا زرقيهين خمنا كل موفاز انتربريتاسيوني. سيكي نعاود نهضر اف ثقرفا. ثقرفا سي لو كوربو استعرف قناص الغراب. بون ثقرفا ذي اسم بفروخني افريكان مثلا دي فوا ما هو براسك ما تقرب لنا ما تنادي ذاك ريشني تفضل يسا ان بو دو بلو. ثقر فياكي غورنا ذاكي لا كابيلي مدناك تسوالين بلي موت الهراب بلي موت حار الشراب بلي مي دو در ثقر فازا فركان سي دو نوار سي لوبسكوريتي سي لو مال. داير ما تسوالي مني فيلم خدمت لي فيلم مني لورور لا بور نغي زمن نتا سي دو بلا بلا ياك سي فو غلظن. العباد ما جهلن الحاجة اتسكرهن ما تكرهض الحاجة اتستيفيتي اسرولر سي تا ريزونمون لوجيك. الور ثقل فياكي يعني الا قاسن في كازاليس ديون بفروخ يلان انتيليجون تريز انتيليجون بارابور اك دي لا كاتيغوري لي زوازو. اي نظام اك في لاسي ديالهم ني غد ثقل فياكي غورنا غداكي اطاسو تنسينا باسكو دون دي الدومين كينا القبايل ثوالم وساران لي شيرشور سبيسياليست اني انا الحيوانات كاين غير غرسونا كاين غير فراخا كاين غير ريان غير هنا كان لو بوفوار اساسان يكسر حيث مزيغ يكوفيسياليزي تا مزيغ دينت لي زونيفرسيتي. الور بتيتا بتي شويه شويه اد نفنو تا مزيغ الطاوض غنبغيس ان شاء الله. نكمليه غونا نسقرس كان تيرفا en général le corbeau. Mais dans le monde entier, il y a plusieurs espèces. Le corbeau, le plus intelligent. Alors, c'est au vidéo qui تيرفا ولا تريد يساولا كليرا بحثي صحرج بورا ميمورا كني تامي مشدنا انا ركوبي غير ناون غاشي كوش مزمان ادنو انا وندونا غاس نقال كان تيرفا القبايل. مي لي الموند اونتي الطاس تيرفي وين يقلان ماشي ديون ماشي سين. الور لو بلوز انتيليجون ديك الشيء قالناش لو كوربو كاليدونيان. لو كوربو ياكي كاليدونيان يزمر ادي فابريكين الحوايج لي جوتيلني اساس دوس الي انتيليجون. الور يتسيميتي اي تساند il peut imiter même la voix humaine. يزمر اذيان ثاغش سوسلايتا كاين العباد ادي يهضر يساد دي بوفوار فريمون اكسترا اوردينير. الور داغني
إلا مقال داني لو كوربو أكولي، إلا مقال كوربو أكو بلون، إلا مقال لو كوربو أكرو باك. ألورا إلا وايض كوربو على نوك بلونش، طاف داكين يسان أين الشركة شوية زمن. إلا وايض داني قناس لو كوربو دوسترالي، كوربو دو ديزير. ألورا إلا لو كرون لو بتي كوربو. ألورا ماشي دي وانا ماشي تسيد. طاشو زرارة بلي داني ثقر فيكي تعيشين طاس تزمرة تعاش لما 30 سنة، تعيشين أطاس. ني غاود ساعة المخ تخمم ما تفكير تتميز وتحرش يديرو زيد يعني ساعة يوث لورغانيزاسيون سوسيال ذاين كان يعني بيالسن النظام يعني لي تري سيبيريور يقولك يفرخ النظام على الضيور النظام داغني l'intelligence نينس سميحاس elle lui permet de communiquer par signes et les yeux. C'est les gestes, soit c'est les mouvements, soit les dani et communiquer. Zarni, les couples ninsen sont fidèles boyalasen, c'est-à-dire ثقل في وين boyalasen. أما تشامن نكوني غنتسمي خذا بيالانا جامي une fois يوني يجوج بيالاسنن هذا عايشن éternellement لما يموت لو مالني ناس يموت لا في المالني. الماكلة نسن أين وفان حملن لي زانساكت يبعاش يرزن سيمزين باغ اكزومبل لي شارونيار كي في وكان يموتن الجفاف النية اللي 102 سن. الور ذاغني ني غاوندي كاين شو اللي يعجبني دي تيرفاياكي اللي انتيليجون الاريف وحدش تيرفاني ما دنا واحد ماشي جو فو دير لا فومال هذه سميتها كان قبايلي تيرفا. الور الاريف اريجوت لي بروبليم ا شاك فوا تسا بروبليم سالمو خاتسيريكلي. الور داني ما مقلض اترافير دي سيكل اطاس لي ناسيون يعني تيستخدم من لي ميت انسان تيقمن بور بلوزيور شوز من الفن ام الفولكلور ام لا ليتيراتور. كملنا فيديو ولا مكينة حمراء مضيقة كيضا جاردان تيزكزو ثلا بلان اير بلان فيردور انت كتواجهنا سي طوموبيلات معليش لي غاوند بلوزيور ناسيون دي الموند. الور لو كوربون اللي كونسيديري كوم ان ديو او ان سامبول سبيريتوال يعني غتحتمل يسان كرا لا سبيريتواليتي. الور باغ اكزومبل من لا سكوندينافي l'Irlande, l'Amérique du Nord, alors la Sibérie, surtout les Indiens, l'Amérique du Nord, les Apaches, les Sioux, les Crows. Alors, c'est dit, la fourmi, يزمر هذه ساعة لما 70 سنتيم. alors يزمر راني غادي يطفى لما 2 كيلو. alors من غارني نسنا اسمي راواكي قبالي تاع عيلي كاين يروحين داين لو باكيني ناس. الوغ ليجيرمون يقما كيجي شويه كوربي يعوج دا كيجي شويه. الوغ داني سي ان اومنيفور يعني يسرت الحشاوش يسرت لي بلونت يسرت الفاكهه يسرت الجفا يسرت الكشوم يعني يجمرو كون يقيم الشان غادي يبيردين غادي يمس صلازنا صلافا منا سما يصادابت على حسب لي سيزون على حسب امدقان داني. توجور الى قدنني لو كوربو البوساد إسا يون المخ يفنك المخ الضيور ثقي الى قات تزرم داني
يسمى الانتويسيون. شو مقارنة باغ اكزومبل الانتويسيون ديون الشعور ديون الاحساس، يعني كلا الحوايج يسانت بنادم يزمر غادي يفهم غادي يحالفو غادي يزار كلا الحوايج على فونس بلا ما يخدم اون اناليز ماتيماتيك نا سيونتيفيك نا شغل يكني يفاتوليو شغل تاي مقارنة الانتويسيون ويزقى ناس داني الحدث صار داني الوغ نند يحمل هذي لاف مليح الكرب وياكي يتلاف نتا ذو الشانن يتلاف نتا الضيور نظام يتلاف نتا ذو ولاويس يسا يعني لو سونس هكاكين نزهو ني با كومبليكسين دي لا سوسيتي الناس يعني يحمل هذي فروج لان تيخوسام الحوايج انت دمسي هذي يوضان تفرع نتا يعني كوم يسا اون ميموار جامي لي بيردي لا ميموار الناس يشوفوا اني ذات اثني فر dans le but de l'intelligence pour impressionner les gens باش تعجبك باش يعني كي ديرتيني غرس شتا وازو انتيليجون الوغ يحمل ذكني هذه فيك طولي ذيستي خدمت في برج قلاني نقال لي زاكروباسي اثاه ان بو يعني سيكس الوغ كيني لا وندنيغ il peut imiter يزمر هذا يانذ بنادم ذي لافوا نينس يزمر يانذ كرا اللي بات نظن يعني الصوت نينس قناص روك من بعد تفهم ذاكي فيديو الصوت نينس هو قالوا سينا شو تيرفا وكيز عندي لافيل بيان سور الوغ كوم ذاني لانت واحد يسا واحد سي 15 انا ما 30 كاتيجوري يكسا دو فوكاليزاسيون سيتادير هذي البدل الذي سجم النغمات نينس النوبات نينس يزمر يخدم بليزيور يعني لي نوتاي كوم يسا ذاغني لي كري دالار اون كا يولع الا ان دونجي في الناس في ليكيب نينس في لونتوراج نينس يسا ان كري دالارم يعني اثني خبر على فوس الاولى الو ذاني يسا اوالي ريوزي الكربو يحرمي يخدم ذاني دو فوس كاش يتفر كرا نتخامين هذه يخدم شغل لاش ولا يخدم شغل تخامين في كواتين باش كيصغلط باش هذا يصغلط دوطر باتري في الماكله نينس ذاني ذاني المانيبول ليكسبلوات دوطر انيمو باغ اكزومبل هذه في الجفا مثلا هذه في الحاجه تموت بان في دي شوز غادي ياتيرين مثلا وشن يكذين حاجه باش هذه كوماسي الجفانيه تيلدي هذه كوماسي حتى هذيك اكسبلواتي بدل دي السينا سيدي بور ذاني لا ريبرودكسيون يعني مشي كترو باش هذا يوضع لا ماتيوريتي نينس سيكشوال سا دوموند واحد 2 زون 3 زون باش هذا يعوض يعني يكمل باش هذا يصفرو باش هذا يمزواج لو مال اكد لا فيمال الوغ تسان لما 3 سي 3 لما 7 تمنات زيد لا شني الوغ هكا اون جينيرال مي لو كيبغان نوتر وازون نوتر بات انيمال هاد نهضر فلاس يقرا ذاكي هذا راوند في الكوربو ياكي باسكو عاش دي لا كابيلي لا دي لا كابيلي ولا خدم من العباد التيرا ان بورت مالور نون ماليديكسيون ما صرف الصوتي شنو قال شي قال سي بعض ربين هكا هكا لا مام ورنا نسمو شوها زيك زار ناس ثما شاهوتني نزال كما نمو قناه نمو يجمو فوشي يزمي في اقاس الحوايج ستادير الوغ تاجر فني وجلسان فقشوش فني حكاية ستاضوط نتسد تسد بوياس دا فوشي سنة الفطا ولا يتشالو فوش الناس شغال تلحق شغال بوكو دو شوز الوغ جو فوز انفيت دو بلوس دو نوفو اعطاس لي جام اعطاس لي كومونتير لي زابوني وحمديكم ويكتر خالكم على بروشان.